الله ياخذ فيك الحق. ودا دياز سير غيجي يطرط عليه، سير عاود لامك انت وياه. دياز راه غدا غيصبح عند psychiatre في مدريد. Les milliards في البنكه، انا وانت اللي كنمرضوا بحالك. اقسم بالرب، اقسم بالرب اما يسهل عليك الله القجع وعباد الله والتوعية مسؤول كما كان في المغرب. زيدك با القجع، انت بصفتك انت مسؤول، ياك؟ انت مسؤول على الماليه. والله ما يسهل عليك الله وانتم كتريبوا العباد الله وكتلوحوهم في الزنقه. يلا شفت واحد الفيديو ديال واحد الشيباني في المدينة القديمه، والله العظيم وكون كان عندي الفلوس يا انا نكري ليه ونصير على داك الشيباني. ما يمكنش، ما يمكنش تخرج عائلات فهاد البرد والشتا. مشيت لدربنا، درب با وفين كبرت امي، وبقيت كنشوف في المدينة القديمه، كنشوف علاش علاش. وبغيتي ربي يسهل عليك نديوه، والله ما نديوه. ناس كتموت في الحوز. انا اللي بغى يحسب عليا شي حاجه، انا هنا ماشي مؤثر، انا مواطن مغربي.